السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا فضيلة السلام القارئ. عليكم. أنا ياسمين. وعليكم السلام ورحمة الله. أخبرني عن حياتك. أنا ياسمين أنا ياسمين نقاش هدر. نقاش، جميل ما شاء الله. أنا أدرس القرآن في الجامعة للقرآن ما شاء الله، جميل. واللغة العربية. ما شاء الله، جميل جدا. هل أنا هل هل سيد. تحب هل تحب اللغة العربية؟ نعم نعم. ما شاء الله، جميل جدا، جميل. ما شاء الله. ماذا تأكل في الفطور يا فضيلة القارئ؟ أنا أكل القهوة وخبز وخضروات. هل تأكل قهوة أو تشرب قهوة؟ أنا أشرب القهوة. أشرب قهوة، ما شاء الله، جميل جدا. وأنا وماذا تأكل في الغداء؟ أكل الأرز جميل ما شاء الله، لذيذ. و... الأرز جميل ما شاء الله ولذيذ. نعم. وهل تأكل لحم؟ نعم نعم. تحب اللحم؟ نعم. جميل ما شاء الله، ما شاء الله. وماذا تأكل في العشاء؟ في العشاء نعم. نعم، هل تأكل شيئا في العشاء؟ أنا أكل نعم. الخبز خبز، نعم. والخضروات، والخضروات خضروات، لحم، سمك، وأشياء كثيرة جدا. واللحم. ما شاء الله، جميل جدا. وهل تشرب شيئا، شاي أو القهوة أو شاي أخضر؟ تحبه؟ أخضر. أفضل أخضر. شاي أفضل. الأخضر تحبه، ها؟ تفضل. ما شاء الله، جميل جدا. ماذا تفضل من الفواكه؟ للفواكه نعم. موز. موز، ما شاء الله، جميل جدا، جميل جميل. هل تعرف آه سيب في العربية؟ سيب. نعم. نعم. ما تفاح. تفاح، جميل ما شاء الله، ما شاء الله، جميل جدا. شكرا يا أستاذ فضيلة القاري. شكرا لك، ما شاء الله، أنت ما شاء الله ممتاز في اللغة العربية. شكرا لك، جميل جدا. نعم يا دكتورة، أريد أن تتكلمين بالعربية الفصحى إن شاء الله. أريد أن أسمع منك كيف قضيت اليوم، أو ماذا تأكلين في اليوم، أو آه، ممكن تتكلمي على موضوع السفر. أريد كلمة عن حياتك وحياتك يومية. إن شاء الله. جزاك الله خير يا أستاذي. نعم. اسمي ناصرة. أنا طالبة للغة العربية. أم، آه، أقول عن حياتي اليومية. أستيقظ على ذكر الله وأدعو. الحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا وبعد ما أماتنا وإليه النشور. بعده أقوم مبكرا في الصباح في الساعة 4. ثم أتودع وأستعد لصلاة الفجر وأصلي. ثم أراجع درسي اليومي من القرآن الكريم. فأجهز الفطور وأفطر من فطوري وفطوري، وهي وجبتي المفضلة. والفطور وجبة مهمة جدا أظن. جميل جميل.
أفضل في الفطور عادة البيض مسلوق أو المقلي بالجبن والشاي الثقيل بدون سكر، مهم. لازم بدون سكر. جميل. أرتدي ملابسي ومعطف مختبر للعمل، أجهز نفسي للعمل وأذهب إلى المكتب الساعة 7، وينتهي اليوم العملي في الساعة 3:30. هذا كافي جميل ما اليوم. شاء الله، ما شاء الله عليك، ما شاء شكرا. الله، جميل جدا يا دكتورة، ما شاء الله كلمتي جميل جدا ما شاء الله. وأشكرك أيضا دكتورة ناصرة لحضورك معنا اليوم، عفوا يا ما شاء عفوا. الله. شكرا ما شاء الله. شكرا. شكرا جزيلا، شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام.